وآله وأصحابه والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبعد، فقد قال الله عز سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عن عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله عنه قال: توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فجعل أصحابه يتمسحون بوضوئه، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حملكم على هذا؟ قالوا: حب الله ورسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره ويحبه الله ورسوله فليصدق حديثه إذا حدث، وليؤدي أمانته إذا اؤتمن، وليحسن جوار من جاوره. إخواني في الله، إن أزكى وأرفع دروس الثقافة الإسلامية بعد هدي القرآني هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وما كانت عليه حياته الخاصة والعامة طوال العهد النبوي، فحياة ذلك الرجل الكريم الذي غير مجرى التاريخ وأخرج الناس من ظلمات الكفر والجهل إلى نور العلم والإيمان. فإنه بعد أن يعرف المسلم سيرة ذلك النبي الكريم وما هي عليه من تواضع جم وخلق عظيم وعقل كبير ونفس مؤمنة وإيمان صادق وصبر طويل وحلم واسع ويد سخية ووجه سمح كريم ومحبة للمسلمين وتجاوز عن السيئات، بل إنه بعد أن يعرف المسلم كل هذه الخلال حري به أن يقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يأتي به ويذر. فالسيرة النبوية ليست هي مجرد علم ومعرفة، ولا مجرد التيمم بآثاره، ولا مجرد التمسح بوضوئه، ولا مجرد الزيارة لقبره، بل التحلي بالوصفة الحسنة والطاعة والنصح لله ولرسوله وأولي الأمر هو الهدف الأساسي للسيرة النبوية. ومن الواجب أن يعلم أن في سيرة النبي الأمين أسوة ونموذجا في جميع شؤون الحياة لكل مؤمن يؤمن بالله واليوم الآخر. فقد قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، الآية. فيا أيها الشبان، أليست لكم أسوة حسنة في النبي الذي أصلح في قومه وغدا صباحا مبكرا إلى الله في بيته وطار صيته صادقا أمينا في مسقط رأسه؟ ويا أيها التجار، أليست لكم أسوة حسنة في التاجر الذي أظلته السحابة من فوقه ونسحه بحير الراهب في رحلته وكسب الدخل المضاعف بصدقه؟ أيها الأمراء والرؤساء، أليست لكم أسوة حسنة في النبي الذي آمن به رئيس الحبشة وصار بنيانا مرصوصا لدين الله تعالى؟ قال الشاعر: كريم السجايا جميل الشيم، كريم السجايا جميل الشيم، نبي البرايا شفيع الأمم. أيها الإخوان الخلان، مما يجب أن يعيه المسلم عن حياة وسيرة ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أنه أول رجل دخل تاريخ الإنسانية بالخير العميم منذ أن نزل عليه في الغار أمين السماء جبريل بقول الله سبحانه وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وفقنا الله إياكم لما يحب يرضى. آخر قولي